اهلا الزوينات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم في كل فيديو تكونوا بخير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم جيت معكم فيديو جديد مطرطق كيف ما كتشوفوا معايا. جيت معكم غنوجد معكم طريقه ديال الحريره كتجي بنينه، طريقه مغربية وسر النجاح ديالها باش تجيك بنينه غادي نعطيها لك ان شاء الله. ما عليك غير تفرجي la vidéo من الاول حتى الاخر باش تعرفي سر النجاح الحريره ديالك باش تجيك بنينه وتعجب العائلة ديالك والاصدقاء ديالك والحباب ديالك ان شاء الله باذن الله. يلا معايا نوريكم طريقه الحريره ديالنا المغربية. اول حاجة كنضيف هو المطيشه، الحماص، العدس كيف ما كتشوفوا معايا. كل حاجة كندير منها شوية، شوفي على حسب الكمية اللي بغيتي نتيا. انا خديت كل حاجة منها 5 دراهم صافي. كما كتشوفوا بعد ما ضفت الحمص ديالي، مطيشه، العدس، غادي نضيف دابا الشعرية. المهم هاد الحريره كتجي زوينة بزاف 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 بزاف، كتجي كتحمق صافي. انا غنضيف المقادير ديال القوام ديال الحريره ديالي. انا درت الخرقوم، حك مطيشه، درت شوية البزار، شوية الربيع ومعدنوس والكرافس ونص كاس ديال الزيت. المهم درت التوابل كاملين كيف ما كتشوفوا معايا. هنا غنضيف الماء باش نروي على الحريره ديالي. وكنتمنى هاد la vidéo ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش ديروا ليا like الا عجبكم كذلك الفيديو، وما تنساوش تخليو ليا تعليق زوين بحال دوك التعليقات الزوينين اللي كتخليو ليا، وكنحماق عليكم بزاف، كتشجعوني وكتحمسوني باش كل نهار نحط لكم فيديو جديد. صافي انا بعد ما رويت على الحريره ديالي على هذا الشكل راها كتجي بنينه بزاف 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 كما كتشوفوا. هنا سر النجاح ديالها هي كديروا جميع العناصر، كاين شي وحدين كيخليو حتى الاخر باش كيديروا حك مطيشه والشعريه. انا لا، كندير جميع العناصر ونسد عليها حتى كطيب على خاطر خاطرها على هذا الشكل. هنايا بعد ما درت التوابل كاملين في الحريره ديالنا اللي كتجي بنينه ولذيذه، عرفتو مني درتها، عرفتو يا الحباب مني درتها، راها ما بقاتش كاع شربوها ما بقات حتى شي حاجة. ولا كيقول لي انا علاش ما درتيهاش كثيرة، قلت له ما درتش كثيرة او واش مش غندير لكم. عرفتي راها جات بنينه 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 بلا ما نشكرها لكم، غير جربوها راه كتجي كتحمق. المهم هنايا نسيت ما بينتش معكم، ماشي مبينش معكم، تقطع لي الفيديو اللي صورت. راه درت هنايا شوية ديال السمن صافي. هنا غنديها فوق البوطه في النار ماشي مهيله مجهده باش يلا نسربي عليها صافي. هنايا ها هي الكوكوط ديالي كتصفر. المهم هنايا غادي نخلي الحريره ديالي كطيب صافي. هنايا غادي نخلي الحريره ديالي طيب، وغادي نمشي نوجد باش ندور الحريره ديالي ان شاء الله. هنايا درت واحد الكمية ديال الدقيق اللي غادي يقدني باش ندور الحريره ديالي. هنايا درت كمية ديال الماء، هنا ضفت كاس كبير عامر ديال الماء، نضيف كاس اخر. هنايا غير حركت ومازال غادي نضيف الماء صافي. هنايا غنضيف كاس اخر عامر ديال الماء كما كتشوفوا معايا صافي. هنايا بعد ما ضفت كاس ثاني ديال الماء عامر صافي. هنا غادي نحرك الدقيق ديالي باش ندور الحريره ديالي ان شاء الله اللي كتجي بنينه صافي. هنا كما كتشوفوا معايا بعد ما حركت الخليط اللي غنحرك بها غادي ندور به الحريره كيف ما كتشوفوا هنايا. كنخوي بكمية بكمية وكنخلط الحريره ديالي بحال هكا، كنحركها مزيان، وعاوتاني كنضيف الكمية الاخرى وكنحرك عاوتاني الحريره مزيان مزيان من التحت للفوق، كنحرك على هذا الشكل. وهاد الطريقة ديال الحريره ديالي الحريره المغربية كتجي زوينة بزاف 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 وكتحمق وكتشهي، تعجب الضياف ديالك والعائلة ديالك والاحباب ديالك والوليدات ديالك، كتعجبهم بزاف. بزاف بزاف بزاف، حيت راه كتجي روعه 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 روعه، لا مذاقا لا شكلا، كلها كتجي top des tops. الا جربتوا هاد الطريقة ما تنساوش تخليو ليا شي تعليق زوين بحال التعليقات الزوينين اللي كتخليو ليا، وما تنساوش ديروا ليا like وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي حاجة حطيتها في القناة نتاعي توصلكم باذن الله. ولا بغيتو شي حاجة نوجدها معاكم خليوها ليا في التعليق على راسي وعينيا ان شاء الله. المهم كما كتشوفوا معايا هاد الخبيز، كتشوفوا معايا هنا درت خبيز ديال الفران، جا روعه بنين لذيذ رطب حشيش. هنايا طيبيطات سخان بنانين ورطيطبين، درت خبز الفراجه كيحمق. هنا فين غادي يسالي la vidéo.